السلام عليكم. غنبداو هنا اللايف كما شفتو هاد الصعوبات اللي لقينا الصباح هذا. انا نحاول نبارطاجي معكم اللي يا اما حاولوا تدخلوا يا اما الناس يبارطاجيو بارطاجيو اللي اكثر. وانا ان شاء الله ان فوا غنساليو اللايف غنعاود نلوحو في اليوتيوب، واللي باغي يتفرج فيه يتفرج فيه. نبداو على بركة الله ولا تيوصلوا 10 المشاركين. اش بان لكم؟ بسم الله على بركة الله، ونخليو اللايف ونخرج يسخن. بالنسبة لكلاس عندنا دو تيب دو كلاس، نخليو الورق واقفين بحال هكا. عندنا لي كلاس دو جيستيون وعندنا لي كلاس دو سيتياسيون. لي كلاس دو سيتياسيون هما اللي كنستعملوهم في البيلو، يعني لي كلاس دو سيتياسيون هما اللي كنستعملوهم في البيلو. عندنا امبلوا هي لاكتيف، الريسورس هو الباسيف. باش انا نعرف فين هما لي كلاس اكتيف و لي كلاس باسيف كنحاول ندير هاد السانك هادي، وكنبدا 1 2 3 4 5 1 5 5. الكلاس 1 باسيف elle s'appelle financement permanent. Classe 2 actif immobilisé. Classe 3 actif circulant. Classe 4 passif circulant. Classe 5 trésor. عندنا trésor actif trésor passif. بالنسبة للكلاس 1 financement permanent فيه لي كابيتال، فيه لي زومبران، فيه لي ديت سيبيريور à 1 an. Classe 2 actif immobilisé. Actif immobilisation عندنا les immobilisations non valeur incorporelles, corporelles, financières. L'actif circulant كيكونوا فيه لي كليون et les stocks. Passif circulant les fournisseurs وفيه les dettes inférieures à 1 an. L'axe ديال financement permanent فيه les dettes supérieures à 1 an. Classe 5 trésorerie, la banque et la caisse. كيسولونا واش بدينا ولا مازال. حنا راه بدينا الاخوان.
واخا انا غادي دقه دقه. دابا انا حاليا كنشرح لكم لي كلاس، غنشرحو كلاس 6 و كلاس 7 وغادي ندويو كتر على البلون كونطابل، عاد ندوزو لو بيلون. بالنسبه للكلاس 7 و كلاس 6 ديال لي شارج عندنا فيهم لي شارج ديكسبلوطاسيون فينونسيير نو كورون، كذلك لي برودوي. حنا دابا غادي نفرقو ونعرفو هاد لي كلاس فين كنخدمو فيهم وشنو كنديرو بهم. بالنسبه من الكلاس 1 حتى الكلاس 5 كنخدمو بهم البيلون، و 6 و 7 كنخدمو بهم سي بي سي. وبالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال يعني خصني نكون عارف من الان حتى للسات. علاش؟ حيت كاينه اجوتيو ان بيرسون ديزولي، حيت كاينه قلنا من لو 1 حتى لو 7 خصنا نكونو عارفينهم كاملين، حيت هما اللي نخدم بهم اتا دو سانتيز. هاد الايطا دو سانتيز شنو هي الايطا دو سانتيز؟ هاد الايطا دو سانتيز هي اللي كيكون فيها لو بيلون انيسيال، لي كونط شيماتيك، فيها جورنال، يعني من لو جورنال تقدر تكون فاكتوراسيون، ابري سي بي سي، ابري البالونس، عاد لو بيلون فينال. يعني هاد لي زيطا د سانتيز اللي اوبليغاتوار البيرسون يكون عندو، خاصو يكون عارف لي كلاس من لو 1 حتى لو 7 باش يقدر يخرج لو بيلون انيسيال ولا لي كونتماتيك ولا لو جورنال ولا السي بي سي ولا البالونس ولا البيلون فينال. الا كان داكور ويعني فهمت معايا هاد لاباس هادي، نكمل. الاساس اللي عندنا ان شاء الله اللي غادي نبداو فيه هما هاد لي زيطا د سانتيز، غنفهموهم مزيان كل حاجه كيفاش نخرجوها. الا كان نكمل كتبوا لي كومونتير باش نكمل، انا كنتسناكم. لحد الان معايا 3 اللي شادين معايا الخط، رجاء، ساميه، عفوفه. اما ما تبقى على ما اظن ان شاء الله غادي يدخل ولا داكور. نبداو باول حاجه لو بيلون. شنو هو لو بيلون؟ لو بيلون سي ان ايماج، يعني نهضروا بالدارجه. البيلون هو واحد الصوره ديال لا سوسيتي، يعني باش تعرف واحد لا سوسيتي واش مزيانه
ولا ما مزياناش، يعني واش كتدخل فلوس مزيان ولا ما كتدخلش فلوس. صبيحة هي معانا مزيان. نوري بقاو معايا واحد المينيت. اعتذر. قلت لكم بالنسبة لإيطا دو سانتيز برومييغ شوز عندنا فيها لو بيلون إنيسيال. هذاك لو بيلون إنيسيال غادي نشوفو كيفاش كيتخدم. Le bilan, c'est un document comptable qui présente ou bien par lequel est trouvé le résultat. Ou bien le bilan, c'est une image de l'entreprise pour savoir la situation. Il y a plusieurs définitions pour définir le bilan. Et l'essentiel, comment établir le bilan. Pour établir le bilan, la première chose, le plan comptable خاصو يكون un ami. كيفاش un ami؟ يعني خاصك تكون bien maîtriser le plan comptable. تكون كتعرف ملي تقرا لوبيراسيون تعرف اسكو ان اكتيف او بيان باسيف. كيفاش؟ احنا غادي نعرفو. حنا نشوفو يعني قلنا لو بيلون هو دوكيمون كونطابل. هاد الدوكيمون كونطابل هذا هو لو طابلو ديال لو بيلون. عندنا اكتيف، عندنا باسيف، لو مونطون. هنا كيكونوا لي زيليمون داكتيف يعني كلاس 2 كلاس 3 5 1. هنا لي مونطون. الباسيف عندنا ديزولي وقيلا كنتقطع عليكم الله يفيق. وصلنا لو بيلون. لو بيلون قلنا فيه دو بارتي اكتيف باسيف. الباسيف كنحطو كلاس 1 كلاس 4 5 5 لي مونطون. هنا توتال لا صوم ديال هادشي كامل. توتال لا صوم. هذا لو بيلون انيسيال. مي في لي كيسيون لا بليبار ما كيعرفش كيفاش يخرج لو بيلون انيسيال، كيلقى فيه مشاكل. المشاكل اللي كيلقى ملي كيقرا لا كيسيون ما كيعرفش كيفاش غادي يكمل البيلون انيسيال. حنا نشوفو اكزامبل ونخرجو. شوفوا بعد هاد الاخوان، صافي الاخوان معنا
commencé par créer une société Tahir. Ils ont apporté un capital 800,000 dirhams et on emprunte une somme de 200,000 dirhams. Switch, ils l'ont utilisé et cet argent pour faire les emplois suivants. Acquisition d'un fonds commercial, acquisition d'un local, acquisition de matériel de bureau, acquisition des matériels de transport, constitution d'un stock de marchandises, dépôt en banque. يلا الإخوة عاونونا كيفاش غنخرجوا هاد الاكسيرسيس. الناس اللي حاضرين معايا يقولوا لي واش داو الاكسيرسيس ولا عندهم شي تساؤل. انا كنتسنى لي كومونتير. مزيان، احنا دابا غادي نعرفو كل حاجه فين غادي نديرها. احنا غنبداو دقه دقه. ياك حداكم بعدا ورقه وستيلو ونبداو نخرجو كاملين. في الاكسيرسيس قالوا لينا عندنا الكابيتال فيه 800,000 درهم. انا غادي نسبقكم وغادي نرسم الطابلو وفي نفس الوقت راني كنشرح وغنعرفوا كل حاجه فين كدار. وحاجه اخرى بالنسبه للاكتيف يعني راه هو لومبلوا والباسيف هما لي غوسورس. نبارطاجيو مع لي زامي ليان دو جروب عفاكم. صيفطوا انفو قال السلام عليكم الاخوان. اي واحد فيكم في الجروب يدخل يشوف معنا اللايف على كاين فيسبوك. قلنا واخا اختي عفاف قلتي لينا ان لاكتيف غيخرج لينا 1 مليون الباسيف 1 مليون. داكور، حنا نشوفو واش غادي تخرج اكزاكتومون ولا لا باش حتى لي زوطخ اللي معانا يستافدو. قلنا لومبلوا هو لاكتيف، الغوسورس هو الباسيف. اول انفورماسيون عطاونا قال لك الكابيتال. الكابيتال كاين في كلاس 1 فينونسمون بيرمانو يعني غيكون في الباسيف 800,000 درهم. ابري قالوا لنا عندنا ان امبران 200,000 درهم. امبران جايه في كلاس 1 غتكون في الباسيف 200,000. ابري عطاونا اكيزيسيون دان فون دو كوميرس. الفون دو كوميرس كاين في كلاس 2
300,000 درهم. عطاونا لوكال يعني غادي نشوف كلاس 2 يعني لوكال 3,500,000 درهم. اي حاجه اللي هي ماتيريال وغادي نخدم بها انايا غتبقى عندي ديرابلومون تو سامبلومون غادي تكون في كلاس 2. وباش كيسهل عليا انني نعرف واش شريت في كلاس 2 يعني حيت في لا كونطابيليتي كنولي نقيد لي ساشا ولي فونت، داكشي اللي المصاريف اللي خرجت وداكشي اللي دخلت. يعني ملي كنقرا اكيزيسيون تو سامبلومون كنمشي لي ماتيريال كنمشي لكلاس 2. ان شاء الله غنوصلوا لواحد البارتي غيبداو فيها لي زوبيراسيون كورو وغنبداو نقراو اشا دو مارشانديز واكيزيسيون دي ماتيريال. وبعض المرات كيعطيونا ان بياج، يعني هذه كلمه اكيزيسيون هي كتعني ليا انني شريت واحد الماتيريال. وصلنا موبيلي دو بيرو 5,000 درهم. عندي ماتيريال ترونسبور 120,000 درهم حتى هي فلاكتيف. ابري كونستيتيسيون دان ستوك دو مارشانديز، يعني عندي واحد لو ستوك دو مارشانديز في كلاس 3 تا هو غادي يكون فلاكتيف. ابري بقات ليا لا بونك، هذيك ديبو اون بونك يعني كتعني ليا انني حطيت في لا بونك. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يقراو لا كونطابيليتي كاينين دي تيرم يعني ماشي يدير لهم تراديكسيون وتفهمهم كما عارفهم اون فرونسي. باغ اكزومبل كاين اللي غيقرا يعني الفرونسي راه مشكل ديال الاكثريه الشباب كيقرا ديبو كيسحبها ديبو بالمعنى ديال ديبو. هي ديبو كتعني ايداع انك حطيتي في لا بونك واحد لا سوم دارجون 20,000 درهم. ابري غنديرو لو توتال 100,000 1 مليون 1 مليون كما قالت لنا عفاف. 1 مليون هو اللي خرج في البيلون. او هنايا مبسطينو امبلوا اي ريسورس وهي لا كوريكسيون. اش بان لكم الاخوان؟ دابا لحد الان معايا 4 الاشخاص. داكشي غادي مزيان ولا نشرح شي حاجه قولوا لي شنو ما فهمتوش.
الصديقة معنا صبيحة قالت لنا كيفاش نعرفو نديرو كل حاجة في بلاصتها. داكور، إلا كان حداك لو بلون كونطابل مني غادا شديتي كاع ليكسيرسيس، قرينا لو كابيتال قلنا في كلاس 1. يعني نتيا في ليكسيرسيس غادا تبداي تنوضي، باغ اكزومبل غتجي هنايا غتجي هنا تكتبي هو لو كابيتال تكتبي حداها اونبران، نقلب على لومبران فين كاينه بالنسبه تعرفي كل حاجه في بلاصتها. كثره التمارين، انا دابا يعني كنعطيوني نوسيون دو باس وغنبداو نخدمو التمارين وغيبان لك داكشي فاصل. داكوغ، هو ليكسيرسيس اللي خدمنا هانتوما. كل حاجه كتحط في بلاصه ديالها. وحاجه اخرى، يعني لو بيلون انيسيال او بيان لو بيلون اون جينيرال خاصني نلقى لاكتيف. ايا رومارك، le bilan est un tableau équilibré. Total actif est égal total passif. إلا ما كانش l'équilibre l'exercice خطأ. هذه الأولى. ثاني حاجة أنني لو بيلون إنيسيال سوا غيقول لي الأستاذ بريزونطي لو بيلون إنيسيال نيت نفس الاكسرسيس. سبحان الله العلي العظيم، عطينا هنايا اكسرسيس. شتو معايا le 1-1-2005 l'entreprise Nejla vous remet les éléments suivants et vous demandez établir son bilan. انا مني جيت كنقراو الاكسرسيس كنلقاو هنا الكابيتال ما كاينش. يعني هي واحد الغومارك غادي ناخدوها دابا وغادي نستافدو منها. شناهي؟ ان لو بيلون انيسيال بامكاني ايطابليغ بجوج حوايج. يعني باش نعرف راسي غادي ندير البيلون انيسيال بجوج حوايج. الحاجه الاولى مني كنقرا لا دات لو 1 انا نكتبهم في ورقه ونصورهم لكم. لو 1 ان او كيقول لك كالكولي لو كابيتال ولا تروفي لو كابيتال، او بيان بحال ليكسيرسيس كيحطوا لك علامه تعجب على لو كابيتال. Vous êtes d'accord? شوفوا اخواننا اش بان لكم الاخوان؟ نخرجوا هاد ليكزيرسيس ولا عندكم شي تساؤلات؟ انا كنتسناكم. اللي عنده اي تساؤل يسول باسي لينا من حدنا دابا باقيين خدامين.
تفاعلوا معنا الإخوان. واختي فاتي بلال، بالنسبة لنا بدينا قبيلة تقريبا، دابا جاية واحد من الساعة على ما أظن. شرحنا الاكسيرسيس، دابا هذا هو الدوزيام اكسيرسيس ديال لو بيلون انيسيال. مازال ان شاء الله لي زيكسيرسيس. دابا هو اكسيرسيس قدامكم، انا غنعطيكم مهلة ديال 10 دقائق ولا 5 دقائق، ونخرجوه ونشرحوا كل اليمون فين غادي نديروه، واش اكتيف ولا باسيف، حيت كنظن ان كاينين معنا الناس اللي فاهمين شويه، ونخدموا اونصومبل او ميم طون. نصيفط لكم دي زيكسيرسيس ونحاولوا ندويو عليهم في الواتساب. وهذا اللايف هذا راه غنخليه مسجل هنايا في فيسبوك، وفي نفس الوقت غادي نبارطاجيه في يوتيوب الناس اللي باغيين يتفرجوا فيه. يلا انا نعطيكم 5 مينوت بريباريو هاد ليكسيرسيس وانا معكم. ايوا الاخوان، فين وصلتوا؟ نبداو في الكوريكسيون ولا نتسناو شويه؟
يلا نبدأ معكم كوريكسيون. بالنسبة للبروميير إليمون اللي عندنا، يعني دابا حنايا غنديرو كوريكسيون في البغويون، عاد نشوفو الكوريكسيون غيال، غنشوفو كل إليمون فين غادي يكون، واش اكتيف ولا باسيف. ابخي عاد نجيو نعمرو طابلو دو بيلون. لي فري دو كونستيتيسيون، les frais de constitution classe 2. On a un type classe 2, frais de constitution. Les frais de constitution classe 2. Le fonds commerce classe 2. Immeuble classe 2. Matériel industriel classe 2. Matériel transport classe 2. Matériel de bureau classe 2. Mobilier de bureau classe 2. Stock de matières premières classe 3. Créance client classe 3. La banque classe 5. La caisse classe 5. Le capital classe 1. L'emprunt classe 1. Dette fournisseur classe 4. انا دابا درت ليهم بحال هكايا، يعني عزلت كل اليمون بوحدو كيف ما قالت لي الاخت صبيحه، كيفاش نعرفو نديرو كل حاجه في كلاس المناسب. انا دابا كما كتشوفي في ليكسيرسيس سيباريت كل حاجه بوحدها، داكور. سيباريت الفون كوميرس ايموبيليزاسيون، كل حاجه سيباريتها بوحدها. مني عرفت كل حاجه فين كاينه، ابري غادي نجي نقلب على لانتيتولي ديالها كيفاش مكتوبه في بلان كونطابل باش انا نعمر لو بيلون، داكور. الاخوان اسكو فوزيت داكور؟ كيبان لي كنهضر بوحدي. D'accord. Première chose, قلنا البرانسيب ديال لو بيلون
أن أكتيف إتيغال الباسيف، يعني خاصهم يكونوا متساويين. انا في ليكسيرسيس ديالي كما كتشوفوني دابا الكابيتال ما عنديش، يعني خاصني نعرف لو كابيتال كومبيان ايتيغال. لو كابيتال ايتيغال لا سوم اكتيف موان لا سوم باسيف. يعني انا مني غادي نجي غنبدا نعمر في لو بيلون، غادي نعرف كومبيان ايتيغال لو كابيتال. شوفوا معايا لو بيلون وغادي نعاودو نقراو هادشي اللي كتبت لكم في ورقه. لي فري دو كونستيتيسيون كلاس 2، لو فون دو كوميرس كلاس 2، ايموبيليزاسيون ايموبل كلاس 2، يعني لاكتيف ماتيريال اندستريال كلاس 2، ماتيريال ترونسبور كلاس 2، ماتيريال دو بيرو موبيلي دو بيرو. هما هادو كاملين اللي قلنا في كلاس 2 اكتيف. زدنا عليهم لو ستوك، كريونس كليون، لا بونك، لا كاس. وي اختي عفوفه اكزاكتوم، هذيك هي لا فورميل اللي غنخدمو بها. وصلنا لاكتيف سيركيلو درنا فيه لا كاس ستوك كريونس تريزوري لا بونك لا كاس كما قلنا في الورقه. ابخي في الباسيف قلنا عندنا الكابيتال امبران ديت دو فورنيسور. هانتوما شوفوا معايا الورقه اللي كنا خرجنا فيها، يعني نفس لي زيليمون اللي درنا في الوسخ هما اللي كاينين في لو طابلو دو بيلون. كيبقى لينا كما قالت الاخت عفاف نحسبوا لو كابيتال. الكابيتال غادي تحسب توتال اكتيف، يعني غنجمع التوتال ديال لي زاكتيف وغادي نقص منه التوتال ديال الباسيف. الباسيف انا عطاوني هاد الجوج هادو لومبران وليدات، ما عطاونيش لو كابيتال. الكابيتال هو اللي خاصني نحسب، وهذه هي العلاقه اللي خاصني نحفظ. اي اليمون غادي يكون عندي ناقص، يعني اي اليمون غادي يكون عندي ناقص في لو بيلون وطلبوا مني نحسبه، هذه هي القاعده باش كنحسب. كندير توتال اكتيف موان توتال باسيف. اسكو داكور؟ يعني هاد الخاصيه دائما خاصني نكون عارفه باش نخرج لو بيلون. لاكتيف ايتيغال الباسيف. اخوان اللي عنده شي سؤال انا موجود، كتبوا عليا الاسئله باش نعرف راسي واش وصلت لكم لانفورماسيون ولا مازال كاين شك. اكزاكتومون اختي عفاف، هذاك هو لو مونطون اللي غادي يخرج. برافو. بعدا عفاف غدا مزيان، نتمنى لك التوفيق. لا كانت شي حاجه مرحبا. الاخوان الاخرين اللي معايا دابا يعني كيبانوا لي 4 الناس اللي داخلين لهاد اللايف ان بيرسون منهم. اول الحمد لله مزيان، باقيين ثلاثه الناس. نتمنى يجاوبوني ويقولوا لي شنو اللي
شنو اللي ما فهموش ولا شنو المشكل اللي عنده. ايوا الاخوان، vous êtes d'accord ou bien non؟ واخا اختي عفاف انا غادي نكمل، مي يعني باقي عندي دابا 3 ديال البيرسون اللي في هاد اللايف باقي ما جاوبونيش واش خدامين مزيان ولا باقي ما فاهمين والو. الاخت ساميه قالت لي مزيان، يعني مازال جوج يتزادها واحد باش نكمل. نصيفطوا واحد الاوديو في الجروب باش اخواني يعرفونا اننا خدامين. صيفط انفيتاسيون في الجروب باش ناكسبتيك، بعد بامكانك تشوف معنا اللايف. الا شفتي لي ليا غتلقى اللين ديال الفيسبوك ابخي صيفط الانفيتاسيون، او بيان هاد اللين هذا نيت افاسي فيديو داكشي اللي من مورا وصيفط انفيتاسيون. يعني الاخوان بالنسبه للبيلون انيسيال ما عندكم فيه دابا حتى مشكل، هذا لو بيلون انيسيال. وي اختي عفاف اكزاكتومون، يعني هذا سي ان دوكيمون تيليشارجيتو من الانترنت، او بيان الكتاب ديال القباج الا كانت عندكم عليه فكره. هما دايرين هاد ليغور هذا، يعني ماشي انايا اللي حاطط ليغور، اعتذر. انا نصور لكم لوفراج، هذا هو لوفراج كونطابيليتي ديال ميسيو القباش. الكتاب تقريبا داير واحد على ما اظن 150 درهم. هما اللي دايرين هذاك ليغور، سي با موا، مي يعني انا ملي كنشرح راك سمعتيني قلت تريزوروري، يعني كنوصل كل حاجه فين كاينه. شفنا دابا لو بيلون انيسيال كا اي سوليسيون. كما شفنا في الورقه قبيله قلنا ايطات سانتيز فيها لو بيلون انيسيال، تابعين لي كونت شيماتيك. في هاد الورقه هادي قلنا البيلون انيسيال، لي كونت شيماتيك، جورنال، فاكتوراسيون، سي بي سي، البيلون فينال. احنا غنديرو لو بيلون، يعني لو بيلون انيسيال، لو بيلون فينال، ابخي ندوزو les comptes schématiques, après le journal, CPC, la balance, la facturation, après une carte synthèse.
يعني غنحاولوا ان شاء الله سواء كل نهار نخدموا ولا نهار لا، باش يعني في النص ديال شهر واحد لا سهل الله نكونوا كملنا ايطا سانتيس، يعني البروغرام ديال الدوره الاولى ديال اس ان ولا الناس ديال السونتر نكونوا كملنا البروغرام ديالهم. غنشوفوا دابا لو بيلون فينال، غنشوفوا لو بيلون فينال ونديروا واحد لاغي ونكملوا الكومونيكاسيون في الواتساب، ولي بيرسون هاد لي 4 بيرسون اللي خدموا معايا اليوم يعني بان ليا انهم غادي مزيان، لي زوطخ راه غادي نبارطاجي معاهم هاد اللايف هذا غنلوحو سيريوتيب. بالنسبه لو بيلون فينال، لو بيلون فينال يعني مني كتسالي لاني كوميرسيال، باسكو لاني كوميرسيال ديال لونتربريز 360 يوم على اساس كل شهر فيه 30 يوم. مني كم وي اكزاكتومون اختي عفاف لي كونت شيماتيك هو لو غران ليفر سو فورم ان تي. قلنا لو بيلون فينال كنديروه على فان، هيا ان اكسبليكاسيون à la fin d'un exercice comptable après plusieurs opérations faites par l'entreprise. يعني كما شفنا حتى حنايا كتبنا لو بيلون فينال هو الاخر، يعني ما كندير لو بيلون فينال حتى كيدوزو بزاف ديال لي زيتاب وبزاف ديال لي اوبيراسيون. Le bilan fait à partir d'une différence entre le total actif et le total passif. Cette différence correspond à un résultat réalisé par l'entreprise. قبيله كنا كنديرو الاكتيف موال الباسيف باش كنجبدو لو كابيتال ou bien un compte manquant. Maintenant nous allons faire le total actif moins le total passif pour savoir le résultat de l'entreprise. Est-ce que l'entreprise a bénéficié ou bien un déficit? Deux situations peuvent se présenter. يعني مني انا كندير الحساب l'entreprise كنلقى عندها جوج حوايج، soit un résultat positif يعني le résultat est un bénéfice, ou bien un résultat négatif, une perte. Même travail, même أول حاجة يعني غيكون عندي واحد لو بيلون إنيسيال. حنا نخدمو على هاد لونتربريز هادي، طلبوا منا البيلون إنيسيال وطلبوا مني ندير ليهم أوسي لو بيلون فينال. هو لو بيلون إنيسيال إي لو بيلون فينال. هاد الريزلتا ما كايناش، أنا اللي خاصني نحسبها توتال اكتيف توتال باسيف، او ما كتبين لك افون ريزلتا. دونك توتال اكتيف سيبيريور او توتال باسيف تو سامبلومون ان بينيفيس، حيت غندير الاكتيف موان الباسيف غيعطيني بليس. Vous êtes d'accord? A dit en cas bénéfice. En cas de perte, même chose. Total actif inférieur au total passif, tout simplement une perte. Vous êtes d'accord? نتمنى ان تكونوا استفدتوا معايا شويه، ولكن واخا الحضور ما كاينش بصراحه نتمنى يكون الحضور كثر. انا هاد اللايف غنخليه اونغوجيستري في فيسبوك او ميم طون غادي نبارطاجيه في يوتيوب. ميرسي.
إلا كانت شي كيسيون مرحبا.